المركز العاشر راح ننتقل للولايات المتحدة الأمريكية، وعندنا ملعب غريب جدا. تشعر إنه جامعة أو دار عرض سينما أو مسرح عملاق، بس لا، هو ملعب رياضي متعدد الاستخدام. قوة الملعب تكمن في تصميمه الغريب ولونه الجريء اللي بياخذنا للقرن السادس والسابع عشر الميلادي. استاد لوكاس أويل في مدينة إنديانابوليس في ولاية إنديانا. افتتح الملعب في عام 2008. يحتوي على سقف متحرك كلف بناؤه 720 مليون دولار، يتسع ل 70,000 متفرج. استضاف مباراة السوبر بول في عام 2012. أول مباراة كرة قدم استضافها كانت في عام 2013 بلقاء ودي في الصيف جمع تشيلسي وإنتر ميلان. ننتقل للمركز التاسع، ثاني أكبر ملعب في قارة أوروبا. البعض يرى أكمل ملعب كرة قدم على سطح الكرة الأرضية، من أشهر الملاعب في الدنيا، تحفة شامخة في قلب العاصمة الإنجليزية لندن. أتكلم عن الويمبلي الجديد. الويمبلي القديم اللي فازت فيه إنجلترا بكأس عام 1966 تم هدمه في عام 2002، وجلسنا ننتظر 5 أعوام لنشوف الويمبلي الجديد، حتى تم افتتاحه في عام 2007 ليبهر العالم كله. تعرفوا كم كلف استاد الويمبلي ليومنا هذا مع كل التحسينات والإضافات؟ 1,070,000,000 جنيه استرليني. كمان مش بالدولار ولا باليورو، بالجنيه الاسترليني يا عفو الله الرحيم. الطاقة الاستيعابية للملعب هي 90,000 متفرج. الويمبلي يزدان بأكبر قوس أحادي في العالم، يبلغ طوله 133 متر ووزنه 1750 طن وعرضه 7.5 متر. قوس عملاق ضخم شاهق وشامخ في سماء مدينة لندن. الويمبلي بتقدر تشوفه عن بعد 21 كيلومتر. طيب ننتقل للمركز الثامن في قائمتنا، وراح نطير الآن من أوروبا لآسيا وبالتحديد لليابان. أحد ملاعب كأس العالم 2002 بنتذكره إحنا كعرب للأسف في ذاكرة سيئة جدا، هزيمة الأخضر السعودي من ألمانيا بالثمانية. أتكلم عن التحفة المعمارية، استاد قبة سابورو. تم افتتاحه في عام 2001 لأجل استضافة كأس العالم 2002. يتسع ل 41,000 متفرج فقط، بس أقصى استيعاب له ممكن يتخطى 50,000 متفرج لو زيدت فيه بعض المقاعد. كلف بناؤه 330 مليون يورو. شوف الجنون التكنولوجي للملعب عند اليابانيين. أرضية الملعب اللي وزنها 8,000 طن تطلع تتشمس خارج القبة، فيتم سحبها للداخل بتقنيات سحب تكنولوجية متقدمة. غير مفهوم الملاعب المغطاة، مع إنه فكرة الملاعب المغطاة أصلا ليومنا هذا هي نادرة ونادرة جدا.